البحر مجهول له سحر، وأعماق المحيطات هي موطن الغموض. يكفي أن نعرف أن أكثر من 80% من المسطح المائي الذي يغطي معظم سطح الأرض غير مكتشف وغارق في المجهول. الأمر الذي يثير الظنون عن العالم المبهم الذي يقبع هناك في قلب الظلام. اليوم نفرد الأشرعة ونوجه دفتنا نحو أشهر ألغاز البحار. محيط من الأسرار بالانتظار والكثير من سفن الأشباح. استعدوا. في تصريح طريف لوكالة أبحاث الفضاء ناسا، تقول أن العلماء يعرفون عن الفضاء أكثر مما يعرفون عن محيطات الأرض. ضغط الهواء الشديد في أعماق المحيط السحيقة يجعلها حقا بيئة عسيرة الاكتشاف للغاية. دعونا نلقي نظرة على أعمق مكان مكتشف على كوكبنا. ماريانا ترينش، خندق ماريانا الذي يقع غرب المحيط الهادئ على بعد 200 كيلومترا شرق جزر ماريانا. يبدو على شكل هلال، ويبلغ طوله حوالي 2550 كيلومترا، وعرضه حوالي 69 كيلومترا. أقصى عمق معروف لنا هو 10,984 مترا، وعند هذا العمق يمكن وضع جبل إيفرست كاملا، بل وستظل قمته تحت الماء بأكثر من كيلومترين. زار هذه المنطقة مخيفة العمق 3 أشخاص فقط، ويظل الجزء الأكبر منها طي الظلام والمجهول. The Blue. في العام 1997 التقطت الإدارة الوطنية الأمريكية للمحيطات والغلاف الجوي، والتي يرمز إليها بنوا، التقطت صوتا شديد القوة ذات تردد منخفض للغاية من قلب القاع المبهم. وفقا لوصف نوا، فإن الصوت كان يرتفع بسرعة في التردد حوالي دقيقة، وكان من القوة لتسمعه أجهزة استشعار متعددة على مدى يزيد عن 5000 كيلومتر. أطلق على الصوت فيما بعد The Blue. حدد النظام الصوت على أنه مجهول، حيث كان مرتفعا وأعلى بعدة مرات من أي صوت بيولوجي معروف. الآن دعونا نستمع إلى ذلك الصوت الغامض The Blue. بعض العلماء فسر الصوت على أنه حركة بعض الجبال الجليدية، لكن يظل الأمر محل خلاف. The Milky Sea. العام 1864
سفينة CSS ألاباما تنجرف عبر مياه غير شفافة تتألق وتتوهج بلون أزرق فسفوري. كتب الكابتن رافائيل سيمز من مقصورته: نمر عبر رقعة من المياه مضيئة، ذلك أذهلني بشدة، يبدو وجه الطبيعة كله وقد تغير. The Milky Sea، البحر اللبني، ينتج عن بكتيريا ضوئية حيوية يبلغ تعدادها مليارات التريليونات. تعيش في جميع أنحاء البحر من السطح إلى القاع. ولكن كيف يحدث ولماذا؟ لا يزال الأمر غامضا. أفضل معاينة للظاهرة حدثت عام 1995 عبر الأقمار الصناعية، حيث شوهد أول منظر مؤكد للبحر اللبني ساطعا بما يكفي لرصده حتى من الفضاء الخارجي بمقياس مذهل، حجم ولاية أمريكية كاملة، أي ما يعادل 15,000 كيلو مترا مربعا. لم يعرف حل لغز البحار اللبنية بعد. لقد تمكن العلماء من اكتشافها، ولكن لا يوجد دليل ملموس حول كيفية تكونها ولماذا تتشكل. اختفاءات مريبة. تعرف قصة السفينة ماري سيليست بأشهر حوادث البحر غموضا. تولى بنجامين بريغز قيادة ماري سيليست في رحلتها الأولى في أكتوبر من العام 1872، والتي كان من المقرر أن تتجه إلى جنوة في إيطاليا. بريغز الذي عرف عنه الالتزام والتدين قرر أن ترافقه زوجته وابنته الرضيعة في تلك الرحلة، بينما ظل ابنه الذي كان يرتاد المدرسة في المنزل في رعاية جدته. اختار بريغز طاقم هذه الرحلة بعناية، والعديد منهم أبحر تحت قيادته من قبل. وقد قيل عن هذا الطاقم Peaceable and First Class Sailors، بحارة مسالمون ومن الفئة الأولى. في صباح 5 من نوفمبر من العام 1872 انطلقت السفينة من مدينة نيويورك ب10 أفراد على متنها، محملة ب1700 برميل من الكحول، متجهة إلى مدينة جنوة. في صباح 4 من ديسمبر لاحظ طاقم المركب الكندي دي جراتيا تلك السفينة التي تهيم بلا هدى. عندما اقتربوا منها لم يروا أحدا على متنها، ما دعا القبطان لإرسال قارب للتحقق. من الاسم المحفور على جانبها لم تكن سوى السفينة ماري سيليست. كانت حال السفينة ككل تبدو جيدة، ولا آثار للعنف تبدو عليها. شحنتها من الكحول سليمة، ومتعلقات القبطان والطاقم الشخصية لم يتم العبث بها. التدوين الأخير في السجل اليومي للسفينة والموجود في مقصورة القبطان حدث قبل 9 أيام. مخزن السفينة يحوي مؤونة تكفي فترة طويلة. لا شيء يبدو غير اعتيادي، فقط قارب النجاة الوحيد للسفينة كان مفقودا. لم يرى أو يسمع عن الطاقم، ولم يعرف مصيرهم حتى يومنا هذا. قبل ذلك، وبالتحديد في العام 1750، كانت سفينة سي بيرد تهيم بلا وجهة بالقرب من سواحل رود آيلاند، حمولتها كاملة بلا علامات عنف أو سرقة أو مرض. متعلقات الطاقم سليمة أيضا، لكن أصحاب هذه المتعلقات اختفوا للأبد.
الناجون الوحيدون على سفينة الأشباح تلك كانا كلبا وقطة بصحة جيدة، واحتفظوا بصمت بسر الهلع والمصير الرهيب الذي حل بالطاقم. ريسولفن سفينة تجارية سميت بماري سيليست الويلزية، كانت تبحر بين موانئ ويلز وكندا. عثر عليها مهجورة في عام 1884 وقد اختفى قارب النجاة الخاص بها. التدوين الأخير في سجلات السفينة تم قبل 6 ساعات من العثور عليها. كانت نيران الطهي لا تزال موقدة في مطبخ السفينة، بل ذكر أيضا أنه كان هناك طعام على الطاولة. قصة أخرى من أشهر ألغاز البحر، قصة تثير العجب والريبة، هي قصة سفينة الشحن الهولندية أورانج ميدن. هذه القصة بالذات مغرقة في الألغاز، حتى إن البعض يشكك في حدوثها بالأصل. فبالرغم من ظهور الحادثة في العديد من الكتب والمجلات، لكن دقة هذه الأحداث ووجود السفينة ذاتها يظل أمرا غير مؤكد. تفاصيل بناء السفينة وتاريخها غير معروف، ولم تظهر السفينة في أي سجل رسمي. لكن وفقا للقصة المتداولة فإنه في وقت ما من صيف عام 1947 التقطت سفينتان أمريكيتان تبحران في مضيق ملقا عدة رسائل استغاثة من سفينة هولندية قريبة تدعى أورانج ميدن. كان فحوى الرسالة التي أرسلت عن طريق شفرة مورس كالتالي: جميع الضباط بمن فيهم القبطان ماتوا في غرفة المخطوطات وغرفة القيادة. ربما مات جميع أفراد الطاقم، أنا أيضا أموت. ثم لا شيء آخر بعد تلك الرسالة المخيفة. عندما عثر في النهاية على السفينة أورانج ميدن، لم يبدو تعرضها لضرر واضح، لكن الكثير من الجثث وجدت مبعثرة وملقاة على متنها، جميع الجثث ممددة على ظهورها، ووجوه المتوفين مجمدة على علامات ذعر، وعيون ربما شهدت هولا لا يقال. لم يعثر على ناجين، ولم يلاحظ آثار إصابات واضحة على الجثث. وبينما كان يتم تجهيز السفينة للسحب إلى أقرب ميناء، اندلع حريق فجأة في عنبر الشحن، ثم بعد فترة وجيزة شوهدت أورانج ميدن تنفجر قبل أن تغرق حاملة معها إلى الأعماق سرا مريعا. MV جويتا سفينة تجارية اختفى طاقمها وركابها 25 في ظروف غامضة جنوب المحيط الهادئ في أكتوبر من العام 1955. عندما عثر عليها كانت في حالة سيئة مع وجود أنابيب متآكلة وجهاز راديو قصير المدى بسبب مشكلات في التوصيلات، ويبدو أن تسربا بسيطا قد حدث في غرفة المحرك. لكن الشاغل الرئيسي للمحققين هو تحديد سبب عدم بقاء الركاب والطاقم على متن جويتا وانتظار المساعدة، نظرا لحقيقة أن هيكلها كان سليما وتصميمها جعلها غير قابلة للغرق تقريبا. كاز 2 يطلق عليه اليخت الشبح. عثر عليه هائما على غير هدى بالقرب من سواحل استراليا في 20 من أبريل عام 2007 دون العثور على الطاقم المكون من 3 أفراد: المالك ديريك باتن والأخوين بيتر وجيمس تونستيد. عند العثور على اليخت كان محركه يعمل، أنظمة الطوارئ بما في ذلك الراديو ونظام تحديد المواقع تعمل بكامل طاقتها. عثر على مجموعة كاملة من سترات النجاة، وقارب النجاة أيضا كان موجودا. كل شيء بدا طبيعيا كما لو كان الطاقم لا يزال على متنه. وجد أيضا طعاما وأدوات مائدة على الطاولة لم تمس.
حوادث اختفاء السفن ليست من النوادر، ويبدو الحال دوما وكأنما سببا ما قد اندلع فجأة، مسببا نوبة من الذعر لدى الطاقم الذي يقرر مغادرة السفينة. فما هو ذلك السبب الرهيب الذي دفع هؤلاء إلى المخاطرة بمغادرة ذلك الملجأ الآمن والفرار فوق قارب نجاة في قلب البحر الواسع لملاقاة مصير مهلك في أغلب الأحوال؟ بالرغم من كل الغموض، سيظل نسيم البحر عبيرا يغسل الأرواح. سيظل سحر المحيط كائنا، وكأنه لوحة تحمل في ثناياها الراحة والخيال والغموض والخطر، كل في آن واحد. إن شاء المولى أراكم في حلقة قادمة.